السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المتتبعين العزاز، اليوم غتعرفوا شنو هو السر الحقيقي ديال السي الياس، علاش جا عندنا للدار وعلاش جا عند اختي فاطمة الزهراء بالضبط. وقال اختي فاطمة الزهراء بغيتك توقفي معايا، الا كنت بالفعل كتحسبوني خوكم وكتحسبيني بحال خوك الصغير، بغيتك اختي ما تسمحيش فيا في هذه اللحظة. جا عندي قال لي خويا ياسين انت محتاجك اخويا تكون بجنبي. اش وقع السي الياس؟ قال لي اجي دخلني لواحد البنت لواحد البيت، بقى عليا اش كاين اخويا ياسين، اش كاين اش كاين اش كاين، حتى جاب لي مسكين الدموع والله القسم. ملي طرحت على فاطمة الزهراء هاد السؤال اللي هاد الفكرة اللي قال لي الياس، الزهراء قالت لي الياس ما نفوتوش، الياس يستاهل اكثر من داكشي اللي كيقول هو. اذا كيبان له هو غير هادشي هذا، راه مستعد انا نضحي معاه بشي حوايج اللي ما يقدوش يدخلوا على البال. راكم عارفين الياس بلا ما نحتاجو نهضروا لكم عليه بزاف. ان شاء الله حتى المشاهدين غتعجبهم هذه الفكرة وغادي نناقشوها وقولوا لنا نتوما الراي ديالكم، غتعجبكم 100%، وفاطمة الزهراء غتكبر في عينيكم وهانتوما غتعرفوا بما تعطيتي تيشيرت. تحية هي اميمة ولاله الزهراء. اول مرة غتسجل تيتيش طويلة عليك، وقفه تيتيش. لا قد قد. اه يا خويا قد واقيلا. لا لا لا. ها؟ ايوا انتم اللي كيبان لكم هذوك دابا. اسيدي راهم صحابات وخواتات وعائلة والروينه شلاضه، كانوا صحابات من الصغر. شو؟ ملي كانت فاطمة الزهراء كتقرا في الخامسة ولا في الرابعة إيه. وتيتي شي مع المهم كنا جيران. اه كنا جيران، كانت هي وتيتيش الروح على الروح. شكون قال بان غتولي مرت خوها وغتولي هادي عروس خال هادي؟ المهم تربكات، ما بقاوش غير صحابات. واحد شوية كانوا صحابات، وواحد شوية ولات شكون اللي سبق، انت ولا هي؟ تيتيش. ولات مرت خوك، واحد شوية فاطمة الزهراء ولات مرت ولد خالها. مرت ولد خال تيتيش، ولات بهم واحد الصداقة واحد المحبة ما نعاودلكش. ربي تيكتب أييه، الحاجة، كيكتب علينا غير الحوايج المزيانين. وكما قلت لكم الحمد لله على كل حال. وهذا النهار اختي فاطمة الزهراء جات لعندنا وتوحشناها والله العظيم، الا خوات الدار هذا النهار بلا بها. والله الا بانت بلاصتها. إيوا، مشات مشات هي. حتى ومشات فاطمة الزهراء، بقيت غير انا مشات ورشيده. خالتي. مشات هدى. عرفتي خالتي حفرتني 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 مسكينه. عرفتي كنقول لها فين بقات تفكري غير العكاز ودعي معايا. عطيتيها العكاز؟ عطيتو لها يا سيدي والله. هاي. عرفتي بقات فيا والله، حرقاتني وحق الله. البارح والله الا عرفتي بكيت، كان عندي كاع مسكينه وكنشهق. واحد المحنة فيها الانسانة في شكل والله، وفيها واحد النية ما عمرني شاف شي واحد والله العظيم. ديك النية اللي عجبتني فيها وربي غيسهل عليها، وان شاء الله كنتمنى لها غير تكون بالصحيحه ديالها وما غاديش دوز بزاف، غادي نمشيو نجيبوها ان شاء الله حيت ولفناها والله الا ولفتها انا. تيتيش قالت لكم حيات العكاز انا وعطاتو بعدا لخالتي. بعد راه المشاهدين ولاو كيشبهوني كيبعدوا مني. واش بصح كنشبه الزهراء؟ لا لا ابدا. ياك اسيدي ياسين ملي حيد اللحية ولا غير الزهراء صايمه؟ غير الزهراء ملي كتصوم. ربي ما زيد. فين غتزيدي عندك؟ لا وكاين اخويا اللي شكرني والله الا كاين بعض المتابعين الا شكرا لكم، حيت انا بالفعل كنبان في عينيكم زوين، ياك زين زين الاخلاق زين القلب زين التعامل. انا ربي هادشي كله هاد المواصفات عطاهم لي. حتى الا كانت هاد الوجه ما عجبكمش، ولكن القلب لداخل راه ربي اللي عندي. لا لا. بيض زوين. حليب. دابا ماشي مشكل، دابا بدات كتكبر شوية كاين الامل. وجه الله. خصك تشوف نهار اول عطيتيني وجهك هكا. وخليت الدبانه زعما. وجه الله. وسيدي كنشكر المشاهدين حتى كنشكروني، قال لي خويا ياسين راك غزال راك top. وبعد المتابعين قال لك اودي راك غير الزهراء في رمضان ملي تكون صايمه. قالك الزهراء كيقولوا بقات اختها. المهم اللي قالوها المشاهدين سمن وعسل. انا شريت شبت الحسن. انا حسن جاي، اما انا بعيدة على كل بعد. ياك كنتي ديك الساعة باش كنتي كتوحمي ودرت هكا؟ لا كنا راني مشيت لشي قارة. ناري دابا زكريا الا كنتي كتبغي اميمة انت خصك دير بحالي. لا، ما باش نعرفوك على حقيقتك. لا. لا. عرفوا زكريا. شوفوا الوجه الثاني. هذا تيقول الوجه الاول وهذا تيقول الوجه الثاني هما. والله الا صح لو انت حيد اللحية اللي عندها شي راجل وغتعرفوا على حقيقته تحيد له اللحية اذا كان كيربي انا اللحية. ما عرفتش الوجه الثاني. يا ربي، وعاوتاني اللي كيما تربيش اللحية نهار كيربيها كيتبدل. ها الناس اللي شنو شفتوا دابا؟ ايوا دابا. ها الناس اللي نشوفوا السي الياس مساعد واجد مساعد دور لهنا السي الياس السي زكريا، اجي السي الياس لهنا. مشاهدين غادي تعرفوا، قلت لكم في الاول غتعرفوا السبب علاش الياس جا وجلس هاد المدة طويلة. اسيدي كينو الياس جا عندنا. وعيط ليا وقال لي اخويا ياسين الله يسهل عليك، انا ما نكذبش عليك كنتهدب بالنسبة للقرايه ديالي، ما راحتش الراحة ديالي وانا تنقرا تبارك الله وكنعطي، ولكن الياس جالس معانا حاليا، يعني ديك القراية كاع اللي كان كيقرا في فران كان جالس معنا كيدير la navette، ياك داك la navette بزاف عليا، بقى نمشي لفران ونجي، كان داير الداخلية ما ارتاحش. ياك اخويا ياسين انا كنبغي الماكلة ديال الدار وكيعجبني الجوع نكون في الدار وكنحس براسي مرتاح. قال لك اخويا بزاف عليا بقى نمشي من ازرو حتى لافران، الا كنت قاري مع 10 خصني نبقى نوض مع 7 ولا 8 الصباح، نفطر نشد الطاكسي كنلقى المحطة عامرة، ياك المهم كدوز عليا، ياك في وقت الشتاء وهذا. ياك انا ما قراتش اخويا ياسين نجي عندكم لازرو ونقرا عندكم في ازرو ونعيش معكم في ازرو، قال لك غادي تصبروا معايا واحد العامين. قال لي بغيت كنعرفك تقولها للزوره، قال لي حيت نتوما عندكم الدار عامرة وهذه، قال لي وغتجي تطلع انت وتيتيش وغتجيبوا ريان وكذا، قال لي يعني شوية الدار. قلت له شوف السي الياس الدار مرحبا بك مفتوحة لك في الوجه. قلت له انا غادي نقولها لفاطمة الزهراء. ملي مشيت قلت لها لفاطمة الزهراء ما تصوروش ردة الفعل كيفاش كانت. السي الياس شرح ليهم عاود ليهم. اجي فاطمة الزهراء تبان مع انا داخل الوطن وخارج الوطن كنوجه لكم تحية كبيرة بزاف، وكنشكر المشاهدين اللي كيكتبوا لنا تعاليق زوينة وكيدعيو معنا ويخليهم لنا. وكما قال لكم خويا ياسين راني جيت عنده وطلبت منه واحد الطلب، وحتى هو مسكين ما ردولياش في وجهي، بحكم انني العام اللي داز قريت في افران ولقيت بزاف ديال المشاكل، بحكم ان كان افران معروف بالثلج والشتاء والبرد، كنت كندير la navette، كنت كنتعذب الصراحة الله لا ماديا ولا معنويا. وجيت عنده وطلبت منه واحد الطلب وقلت له الصراحة الله انا دابا جالس معكم وارتحيت معكم ومتفاهمين حنا وياكم، علاش ما نديرش الانتقال عندكم؟ قال لي واخا صافي. قلت له زعما انا الدار حيت الدار عامرة وكذا، قال انا نهضر لك مع الزهرة. ومنين قالها لاختي الزهرة حتى هي مسكينه والله ما ردتها لي في وجهي. كي كتردش فيها الزهرة. وشنو هو السؤال؟ شوف عادي ما تزوق ما والو. والله ما نزوق. شنو اول حاجة جاوبت فيها الزهرة؟ والله الا قالت لك مرحبا بي انا عاقل، قالت إيه. لك مرحبا بي على راسها، انا قالت مصطفى يجي يجلس معايا. والله الياس ما طلب حتى حاجة، الياس طلب باش يقرا. راه منكم المشاهدين واش بدي يجي شي واحد من العائلة ولا قريب ويقول بغيت نقرا على راسي يعاونوني، راه غادي تفتح له الباب ديالك، لان مسكين حتى هو هاد القراية طامح انه يوصل ويقرا ويجتهد باش يدير شي حاجة في حياته، يعاون ميمته ويعاون لاله الدريسيه والميمه ديالو يامنه. هادشي اللي كاين. والزهرة فتحات له بابها قالت له مرحبا بك والبيت المخير ديالك والله العظيم ودير اللي بغيتي وانت على خير ما يخصك. بحوايجو بكل شيء ان شاء الله غادي يكون مرتاح ليه في ديك الصراحة الدار. الله عمرهم خسروا سواء كنقول لكم انا الزهرة القلب الكبير، شي الزهرة والله الا القلب الكبير. والله الا بسوارت وال double سوارت قالت له غيكونوا نعطيك عنده ال double السوارت ديالك. باش الا ما كنتش انا ولا كنت سير هكا في شي بلاصة للدار. ولا غيكونوا عنده ال double سوارت يبقى يمشي يحل كيف قالت له ما بغا. الثلاجة تلقاها عامرة، الثلاجة، كل قالت له شيء. الفلوس تلقاها تما، خصك الحاجة سير عند مول الدجاج سير عند مول اللحم، كلشي غتلقاه في الدار موفر. قالت له ما تهز لا من حتى حاجة، انت الدور ديالك هو قرا. قرا. ساهل تا هو والله. باش هو ملي يوصل شي منصب يتفكرنا. بعدا يمكن هادوك راه بحال خوتي، هادوك راه شي حاجة اللي ما عمرهم يتنساو ليا. ويني واش ماماك في خبرها هادشي الياس ولا لا؟ لا والله الا مازال ما قلتها لها. اجي نقولوا هذا. هيا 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 ام يمنى، مازال الا كنت ام يمنى، ام يمنى، افين هي ام يمنى؟ هربات ولا افين هي ام ياك ما كتصلي يمنى؟ ما كايناش هنا. يا قال ما خرجت يوم يا فين هي ام يمنى؟ ما عرفتش. عمرنا يا تاي قالت له ويدا مرة تاي وديروا فين؟ فينكم؟ قالت يمنى. اجي الفوق، اجي راه جمعنا لك الفوق اسيدي وتيتيش قدات داك الشيء وعاوناهم انا وزكريا كي داز عندنا. لا لا صعيب. باغي غير نعس. اجي تكلمي الياس. شحال الضو هنا؟ ام يمنى ملي تجي لهاد الدار ما كاين غير خبارات. سيدي ها ام يمنى ملي تجي لهاد الدار عارفين كاينين المفاجآت وكاينين الخبارات، كاين واحد الموضوع بغينا نشاركوه معاك. مرحبا. شنو غتقولي بعدا للمشاهدين راه كيخبرتي عليهم وشحال اللي مشيتيهم؟ ياسين دور كاين. ها؟ كاين هادشي. لا سير التلفازه. لا سير التلفازه. حيت نشوفو. المشاهدين ملي الا كان الفيديو خدام وشديتي الفيديو ديال شي شخص اخر يقدر يضربك بشي مخالفة الا ضربك هو مول الفيديو. ايوا يكون خير. كنتفرجوا حنا كنتفرجوا في الناس العزاز واللي هذا ما كان. يلا. المهم بعدا سيولي المشاهدين. المشاهدين اللي سمعت لك تحيات كلشي غادي داخل المغرب واللي خارج المغرب، اللي سمعت لك تحيات كاملين. وماشي صغبر الزيك سن غاس روق انت اللي تصنيسين روق. بغينا العربية المهم انا قالت لك ما غبرتش علينا غير الوقت. الوقت. غير وقت دابا اللي تدينا شوية الخدمة وتدينا شوية. خصنا المهم ما تعطينا حقنا حتى حنا. مرحبا. حتى حنا خصنا حقنا فيك. مرحبا. تجي تزورينا، تجي تشوفينا. مرحبا. الدار مفتوحة في وجهك. مرحبا. بغيتي تقضي شي غرض هنا مرحبا بك، شي حد مريض هنا وبغى يجي مرحبا به. الله يخطيكم. الدار محلولة في وجهك امي يمنى. كاين انا عارفه كلشي ياسين، الله يخطيكم عليا. ربي يخليك. وانا عاوتاني عيط تديني شوية الخدمة وتديني شوية التماره. امي يمنى واحد الانسانة خدامه مسكينه على وليداتها، خدامه عليهم بعرق كتافها. راكم عارفين المشاهدين فما نهضروا، مسكينه كتخدم عند الناس في تبارك الله في الفيرمات وفي الجرادي، مسكينه باش تكبر وليداتها. وهذا علاش الياس مسكين كيقرا وكيجتهد باش انه يوصل شي منصب ويحيد ماماه من ديك التماره. هذه هي الفكرة ديالو. حتى انا ملي كنبقى نناقش معاه كنجلسو في القهوة ولا في الطاولة تيقول لي الحلم ديالي هو نحيد ماما من التماره، ما تبقاش ماما في التماره. هذاك هو الاهم ديالي. قال لي هذاك هو الهدف اللي داير في القراية ديالي باش كنقرا مزيان. تبارك الله كيجيب المعدل مزيان في والله قسما المتتبعين. كان غير شي واحد كاسول ولا كيجيب غير ديك النقطة باش كيدوز، والله حتى نقولوها لكم، والله الا كيجيب نقطة واعرة. ايوا تنتمنى ان شاء الله هذا شي خدمة ان شاء الله اللي خرج عين من الكرا تبارك الله. شنو بغيتي يولي يا امي يمنى؟ تبارك الله، الله يسهل عليه، الله يسهل عليه. هذاك الشيء اللي جاب الله زوين. ياك هذاك الشيء اللي جاب الله زوين. ايوا دعي معاه، دعي معاه. انا تندعي معاه والله، بعدا تندعي معاه تنعس وتطلب من الرفيقه والله ما تيكون ديما قدامي، ديما تندعي معاه، كنصلي تندعي معاه. تيدابا الله يسهل عليه، الله يسهل عليه. نتمنى ربي ان شاء الله يوفقني ويعطيني شي حاجة مزيانه في حياتي وشي مستقبل زوين باش نعوض بزاف ديال الناس عاونوني صراحة في الحياة ديالي ووقفوا معايا، الله يوقف معاهم. وما ننساش الخير ديال المحبوبة هما اللي بفضلهم وليت نقرا، والخير ديال البنات مساكن لا رشيده ولا فاطمة الزهراء ولا حفصة ولا الدراري كاملين راهم واقفين معايا واحد الوقفة اللي صراحة الله راه عمر شي واحد وقف معايا ديك الوقفة. وكنوجه تحية كبيرة للمدرسيه حتى هي اللي كان عندها فضل كبير في الحياة ديالي، كنشكرها بزاف وكنقول الله يطول عمرها ان شاء الله ويعطيها شي مقام في الجنة. امين. ام يمنى الياس كيقرا في فران، ومسكين هذا العام اللي قرا وكان معنا في الدار كان كيتعذب بزاف، البرد، الثلج، الشتاء، ولا كانت القراية عنده مع 10 هو مضطر انه ينوض مع 8 الصباح ويفطر ويمشي للمحطه وكيتسنى البلايص فوقاش يعمرو ويتسنى الطاكسي فوقاش تعمر باش يمشي يقرا. قالك اخويا بحال شوية كنتعذب، قالك عافاك ما كانش نجي نقرا عندكم هنا ونكون حدا المدرسة، نكون حدا ال lycée، يكون ال lycée قريب ليا، تبقى غير 5 دقائق ولا 10 دقائق نخرج من الدار انا في ال lycée كنقرا مع الدراري، كذلك عاوتاني نجي للدار ناكل ماكله سخونة ما نتعذبش. قال لي خويا سيدي كان ممكن، قال لي ما شافنا حد ما سمعنا حد، قال لي بغيتو تبارك الله، قال لي ما بغيتوش غنسدني وغنمشي معاني، قال لي لا خيركم ما عمري ننساه. تو السي الياس شي الهضرة اللي قلتي راه كنت ماشي خونا، راه اكثر من خونا، راه ربي اللي شاهد. فاش جيت انا ديك الهضرة قلتها لفاطمة الزهراء، حيت فاطمة الزهراء واحد ال lycée قريب ليا حدا الدار، خطوة يقطعني شوية صافي نبقى. راه الناس راسو غيعرفوه ال nouveau، كاين لهم تيقولوا لهم واحد الخامس ولكن هو معروف بال nouveau. قريب يطلع عليه عادي يمشي حدا فاطمة الزهراء داك ال lycée السرسر عادي. ملي جينا عند فاطمة الزهراء قلنا لها ودي هاش كاين هاش كاين هاش كاين، فاطمة الزهراء طارت بالفرحه، قالت له يا خويا الدار ديالك ملي انت باغي تقرا وباغي دير وباغي تفعل، انا خويا ما غنوقفكش في الطريق، بالعكس انا نعاونك وربي راه غيحسب لي هذا الشيء اللي غندير معاك. وفرح مسكين وعنقناه وبقى كيبكي وشكرا وهذا، قالك حيدتو ليا واحد الحمل قالك ما علم عليه غير ربي. وراجل فاطمة الزهراء عاوتاني قال له شوف الانتقال ديالك وداك الشيء غنجري معاك ان شاء الله، غادي نوقف معاك حتى ان شاء الله نجيبوا الانتقال من الفران ونجيبوا لك الازرق، وغتكونوا في الدار والمدرسة وال double السوارت غيكونوا عنده كلشي عنده. واش كتقول يا امي يمنى في هذا الشيء هذا؟ ايوا هذاك الشيء اللي بغا الياس اللي غيكون ان شاء الله، انا ما نخسرو حتى حاجة. يمنى نحتاجو خالتي يمنى بالعكس والله. الله يسهل عليك والله يشغل عليك. امين خالتي يمنى. حتى حنا بغينا ربي يدير لينا الخير في هاد الوليدات هادو، حتى حنا عندنا وليداتنا هما تيكبروا، مازال هما غيقراو، مازال هما غيطيحوا في الدين الناس اخرين، مازال هما غيمشيو للمكناس يقراو في la fac. حتى حنا هذا الخير ربي غادي يعوضوا لنا بال double باش في هاد الوليدات. والله القسم ها ريحان ها ريان ها صفوان ها انس ها ملك، يعني ربي هادشي ما غيضيعوا الناس، هادشي مخلوف بال double. وحنا ماذا بينا الياس نشوفوه شي نهار يجيب شي طوموبيل اخر موديل ومركب ليا الحاجة يمنى حداه ويقول لنا راه عاد جات من العمرة. ياك الياس؟ شوف اولدي، تا حاجة ما بعيدة عن الله. والله القسم. والله القسم، نطلبوا الله ان شاء الله يدير فيه ربي الخير ويوصلوا ربي فين تيتمنى ان شاء الله، كما قال ياسين ولدي، ويركب ماما حداه وتكون عجبها الحال. راهم الوالدين هما الوالدين وليداتنا، والله يكمل عليها ان شاء الله يا ربي ويوصلوا ربي فين تيتمنى. صافي الياس، شي حاجة اخرى اللي بغيتيها مرحبا. صافي دابا. الياس مسكين راه باقي غير صغير، غير 17 عام ولا 18 عام. تا بغا الياس يدوز. دور عند تيتي شو. تا بغا الياس يدوز وقيته عليه وقيته انا، حتى حنا راه ما شنقول، انا بحال رايان ولدي، والله فين ما كان رايان يكون الياس، والله القسم. ولا تيتيش. عزيز عليا واحد المعزه ربي اللي شاهد، والله فين ما كان رايان يكون حداه الياس، والله العظيم. ايوا السي الياس ما بقاتلوش غير دار وحده اللي محلولة، ولاو جوج ديال السي الياس. الياس يلا يلا الياس، الله يسهل عليك اخويا. لا صافي مشى الوالدة. كديتي. مساء موفق ان شاء الله. ان شاء الله. وخلفكم. ونسيت حتى واحد القضية، نسيت ما قلتهاش، واحد ال message ولا واحد الوصايه ولا واحد الرسالة خلاها لي تا خويا عبد الرحيم، قال لك لاكاب محلول في وجهك، السفلي ديالو قال لك السويفات غيكونوا عندك، قال لك الياس الحاجة اللي بغاها مرحبا، قال لي واش خليه بيني وبينك تتقولوا له، انا والله الا بغيت نقول قدام الكاميرا. عبد الرحيم قال لك الياس حتى الا بغى زعما يعيش في السفلي راه كلشي غيكون موفق. وراه دار مساكن مسكين تا هو، دوك سميتهم لوليات دار، قال لك فين ما بغيتو، قال لك المهم الدار ديالكم كاملة. والله الا تا هو مسكين قال لي قول لي الياس مرحبا بك. هو مسكين الله يسهل عليه ويعطيه داكشي اللي كيتمنى في حياته ويخليه ربي ديما الفوق. يا صافي يا مزيان، هي هذيك غيولي ان شاء الله يقرانا. ان شاء الله. ما تبغي تجي تشوفيها اجي شوفي هنا. ان شاء الله. ها؟ ان شاء الله. الله غير تمالا انت دابا تنجب دابا نجي وانت عارف عاوتاني. هي مسكين اولدي مع الخدمة مع المهم حنا هاد الوليد ان شاء الله غنعاونوك ان شاء عليه. الله النهار اللي تتكون عندي الوقت انا تنجي تنطلع. مرحبا بك، اجي تشوفيه، وهذا تا هو كيعجبو الحال هنا. والله لا يخطيكم علينا. ايوا المهم هادشي اللي كاين. السي الياس كما قلنا قدام الملأ، مرحبا بك مرحبا بك مرحبا بك مرحبا بك. صافي. هو الياس راه ولفناه، راه دابا ماشي براني يا ياسين، هو يطلب فين بغا يكون. السلام عليكم. ان شاء الله غنبقى تشوفوه مع الزوره والدار عندنا هنايا، كنقولوا ليه مرحبا بك. هو المهم الدار هنا، هنا ولا دار المهم الزهرة. فين ما بغا، غير حيت قريب من ال lycée دار وصافي. سيدي عدي، دار مو يامنه، تا مو يامنه كتحماق عليه. والله الا والله. مصطفى، والله الا والله. قالت لي بالقلب صافي، قالت لك مصطفى جاية. نبغيك، قالت كنسيني في القنطه ديالكم، والله الا ايوا. ايوا هادشي كاين المشاهدين. دابا ان شاء الله نديرو كاسكروت مع مو يامنه، وراه حتى هي مسكينه، عرفتي شنو وقع لها؟ مسكينه جابت السكر لفاطمة الزهراء باش تبارك لها الدار، وكتصوني على الياس، كتصوني هذا تيسهر دابا في الصيف كنسهروا. النمرة كيصحى، انا بدلت النمرة، هي كتسحبها باقا عندي. قالت لي عييت ما نصوني. لا لا، النمرة بدلتها. ياك صونيتي يا مو يامنه؟ صونيت عليها. وتا تصوني مسكينه هزا كرتون السكر وهزا ميكا فيها الحليب، قالت شتا عييت وانا نجي عندكم، انا شد داك السكر، قلت ويلي مو يامنه كيف جايبه السكر ولا؟ قالت لي تيتي عرفتي علاش مو يامنه جابت السكر؟ قالت لها كتبغي تمشي تبارك الدار فاطمة الزهراء. ما فهموش ولكن انا فهمت. تيتي الطيارة الحاج الطيارة. يامنه مسكينه ما عمرها مشات عند فاطمة الزهراء، دار جديدة. ثقت على اميمة. مسكينه دايرة الحلاوة في يدها. ايوا قلت لها والله الا عندك راسك هي مثقلة، واصلا كاع ما راه شوفي راكي بحال الوالده، والله مرحبا بك، علاش غتقل راسها عاد تجي في يديها؟ حشومه بحالنا بحالها. ايوا هادشي اللي كاين المشاهدين، وتشجيعات الالياس. ضروري. حتى هو تيقرا الكومونتيرات. المشاهدين عندهم واحد الفضل كبير في الحياة ديالنا وساهموا معايا بانني قريت، وكنشكرهم بزاف، وحتى انا ما خيبت لهمش الظن ديالهم وكنت في حسن الظن ديالهم. دابا شنو المستوى عندك في الدراسة؟ دابا غنطلع ال sixième. sixième، راسك بلي sixième موراها الباك مباشره؟ لا لا. يعني الباك خصك تزير راسك. كيكون شو مزيان. ها؟ شنو اللي مخلينا ياسين عاوتاني حنا كنبغيو الياس؟ هي ما مبلي ما داصر ما باسل ما ياك، فهاد العمر كنشوف انا القياس ديالو خص يبقى ربي تحفظهم. البلية والبساله وما شي حوايج. طايش هو تبارك الله زين. وداك الشيء بالفضل ديال التربية ديال المدرسات، هي الله يخلي لها صحتها. ما تنساهاش. شوف المشاهدين الياس. هاد راه جوج جبتكم مدرسيه. انا برافو عليك، عزيز عليك يا الياس. ايوا هي كلشي، هي اللي رداتني هكا. ها؟ هي اللي رداتني هكا، كون ماشي هي ما نوليش هكا. والله الا توحشت. هي اللي كبراتك، هي اللي رباتك. ايوا ضروري والله الا توحشتها مسكينه. راك مقطر لها من يا عيني. يا تبكي عليها، عزيزه عليا، عزيزه عليا، عزيزه عليا لواحد الدرجة. ايوا الله يخليها مسكينه صحيحتها، وان شاء الله وهادشي يعطيها علاش شي حاجة. خاصك تكافح وتقرا وتوصل ان شاء الله، وتفرح امك وتفرح امي دريسيه وتفرح العائلة ديالك ان شاء الله بشي حاجة اللي تستاهل. ما حتى حاجة ما غادي تسلكك من غير قرايتك، قرايتك هي الاولى. دابا انت بارك بارك. الياس مسكين. باقي صغار مسكين. والله الا امي يامنه ان شاء الله ما يكون غير خير. مدرسيات مهبط فينا كاملين، ماشي غير اجي ليس. لا تتقدش عليا لا تقدر. ها هو يا على الدراري ولا على البنات مسكينه. والله بعدا كانت مسكينه ديك الساعات هذه هي ساكنة غير في هذيك البلاد، وكانت تتنهضى فيا وتتحيد من قدام دراري وتتعطينا وديالي دراري ديالي دراري، والله غير يخطيها علينا الله يسهل. وكنت تشوفي الياس شحال عزيز عليها. يسهل على دراري عزيز. حتى داكشي باش ربي سهل على وليداتك. وعرفتي الياس عينيها وباش تشوف. تبغيش حتى مسكينه. انا والله ما تنقدش على المجلس، والله ما تنقدش عليا. ماشي خالتي من ديال احسن عروسه قالت لي خليتهم في كاع شتيرة، خلات العريسه. تنحشم مع حبيبتي. داكشي اللي كاين. راه عرفتي عروس لاله دريسيه كتشكرها وتعاود، بزاف. وحتى حنا زعما ماشي كنقولها في عمرها دار. حتى انتم الله يخليكم علينا. ربي يخليك. ايوا تحية لاله الدريسيه وتحية للجميع. دابا ان شاء الله نشربوا اتاي وكنقول لام يامنه مرحبا. خويا زكريا تا يصورنا الفيديو، شكرا. لا ماشي الله يحفظك مشكل. اخويا زكريا. بغيت غير نقول شي كلمات لإلياس، والله الا عزيز عليا ويا ربي المهم يسر له. با والله الا باش يتسر له باش ما تمنى يا ربي آمين. يوفقو. شنو كتمنى له اخويا زكريا؟ نجاح واللي يعجبو، اش من زعما كان métier بغا وهذا، اش من فاش بغا يخدم يخدم يا ربي، واذا كان شي حاجة مرحبا، حتى حنا عزيز علينا، ولا بغيتي شي سؤال ولا شي حاجة الله مرحبا يرضي بك. عليك اولدي. يعني انت مستعد اخويا؟ اخويا الصغير، واخا قبل كانوا انا وياك كنا كمدابزين شي شوية، وهذه ماشي مشكل. عاودنا لا تيلاس كيفاش كدابزوا الياس، عاودنا كيفاش كانت ما القصة. بيناتنا والله الا. عاودينا المهم اللي عارفه الحقيقة كيفاش. واحد كيشد في واحد، الياس فيه الضحك تبارك الله بحال ياسين. يقشبوا شوية على زكريا على حسب. زكريا فاش جاب ذاك الاولى المشاهدين ما كانش عارف التقشاب ديالنا، كنا كندوروه انا والياس كنبقاو عليه بالضحك والتكركير. زكريا كان كيتعصب شوية وتيقول لي هاد الياس ويبعد مني، تيعصبني تيدير لي، ولكن في هاد الثاني مسكين ولا عطية الروح ديالو. طلبوا مني السماحة بعد. انا داز الياس ناض قالت لهم يا هاد الساعة هاني كاع الياس. ايوا. لا ايوا كانت. حتى هو بحال خويا الكبير كيتهلا فيا ملي كيجي كيخرجني لهو ولا اميمة، كنشكرهم بزاف. امي يامنه حتى هي كنوجه لها تحية كبيرة من هنا، اللي ديما مكبره بيا وكترحب بيا، الله يخلي لها صحتها. وشكرا خويا زكريا، بحال خويا الكبير، والله الا بحال خويا الكبير. امين اخويا الياس. ايوا هادشي كان المشاهدين، الوالد تا هو راه حاضر نهضر معنا. الوالد عرفتي درنا لهم واحد اللعيبة اللي احنا عرقناها، مشينا شربنا برا الحريره، شربنا اتاي، كاين الراي وكاين الملوي، ياك الوالد ما فيك لا جوع لا والو. الحمد لله ما حسنا. ايوا اتاي حطوها اتاي جي شرب اتاي. عندي والو. ايوا الله تهلا في راسكم. صفوان راه سد على يديه الباب، وريهم صفوان وريهم. ولا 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 عاودهم كيوقع لك، عاودهم. امي انت فمك يا عامر، عاود لهم عاود لهم عاود لهم. سكتوا خليهم غير عاود عاود. لا بلاتي يا صفوان، واش ربا بيضة كاملة والله تتجيفك. لا هو عاد باغي يدير كيتحدى. ويلي ويلي عمر فمو غير. جينا خارجين. وريحان ها هي المشاهد، شكون توحش ريحان؟ ها هي ريحان الزين، ريحان كبيده. انت تجبر تنقص لها هاد الشعيرات، قلت لها بلا ما تنقصيهم راه فيهم باش كيشد لاستيك، الا حيدتي لهم ما بقى والو. عيطي ريان، ريان عيطي ريان، فما عامر. ها هو ها هو خرج لك، هرب هرب هرب، هيا هيا هيا.